بص شاف الجمال ده. بص البتاع دي، شاف الجمال ده، شاف الجمال ده، الصلاة على النبي. شاف الجمال. تسلم ايده الصراحه، الله ينور عليك. هات وين ومتابع على النت، الله يبارك له. حسن دمنهور، خلي بالك حبيبي يا باشا. صيادنا في كل حته. حبيبي يا باشا، ربنا يخليك. احلى حاجه الصراحه. حبيبي يا باشا. تسلم ايدك. حبيبي يا باشا، ربنا يخليك. الله يبارك لك. تعال. بص يا باشا، المره دي بقى مش هنعمله لك انا بقى مالي، ولا هنعمله لك مسلوق بدقه وبتاع. لا، المره دي هنعمله لك بتنجان مخلل. ازاي تخلي البتنجان يقعد عندك شهر في الثلاجه؟ يقعد عندك شهر في الثلاجه وقلبه احمر. ازاي تعمل الدقه بتاعته؟ اهم حاجه تصلي على النبي. البتنجان المخلل غير البتنجان ابو دقه، واهم حاجه تصلي على النبي. جبت لك كيلو بتنجان، انا جبت لك كميه بسيطه كيلو بتنجان. تعال نشوف هنعمله فيه ايه. حله على النار، هتنزل بالبتنجان يا باشا. حله على النار يا باشا، هتنزل بالبتنجان، هتاخده نص سلقه بس. بص يا باشا، هياخد نص سلقه كده بس، وانت بتسلقه بص بالقمع بتاعه. ماشي دلوقتي. تعالى كده بص هنا، البتنجان بعد ما اتسلق معانا نص سلقه. يعني ايه بقى نص سلقه؟ يعني بص بالقمع بتاعه كده. بص يعني ايه؟ في ني سنه كده، ني سنه كده بسيطه كده، ني كده سنه بسيطه كده. بص ني كده سنه بسيطه. بص بقى تفتح كده القمع بتاعه. بص معاك ابيض اهو، قلب البتنجانه من جوه ابيض. ممكن انت تعمل ايه؟ تفتحه اتنين. حلو الكلام. تفتحه كده اتنين عادي. بص قلب البتنجانه اخضر اهو. بص اهو. بص تفتح كده اتنين. بص شفت البتنجانه عامله ازاي معاك اهي. عشان انت ليه بقى انت عامله كده؟ ليه يبقى قلبه ابيض كده؟ عشان انت عامله بالقمع، عشان انت سلقه بالقمع اهو. اهي سلقه بالقمع بتاعه. تعالى يا باشا بقى نعمل لك الدقه بتاعته، يبقى مخلل مش بدقه، يبقى مخلل. بص اهي اهي اهي. بص ني سنه كده بسيطه اهو. شفت البتنجان؟ بص هنا البتنجان، بص قلبه بص معانا عامل ازاي. بص الدقه بتاعته هات هنا، عباره عن ملح خشن، عباره عن شطه حمراء، عباره عن بنجر مبشور، عباره عن خل، ليمون. هتحط ليمون عليه. تسلم ايده الصراحه، الله ينور عليك. هات وين. ومتابع على النت، الله يبارك له. حسن دمنهور، خلي بالك. حبيبي يا باشا. صيادنا في كل حته. حبيبي يا باشا، ربنا يخليك. احلى حاجه الصراحه. حبيبي يا باشا. تسلم ايدك. حبيبي يا باشا، ربنا يخليك. الله يبارك لك. احلى صباح العسل. خلي طيب بجد والله. ملح خشن وفلفل احمر مفروق وبنجر وليمون، وهتحط له ميه. حط له ميه. البتاع دي، شايف الجمال ده؟ شايف الجمال ده؟ الصلاه على النبي. شايف الجمال؟ بص البتنجان. بص يا باشا، انت هتجيب البرتقال. ارفع فوق شويه يا محمد. هتجيب البرطمان بتاعك، هتسقط فيه البتنجان اهو. البتنجان اللي انت عامله اهو. كمرني شطه كده عليه. بص ده مخلل. ده ايه؟ مخلل. ده مخلل. هات هنا. ارفع فوق شويه تنزل بالحلاوه دي عليه. صلاه على النبي. انزل كده على البرطمان كده. الصلاه على النبي. قرن شطه كده. بص حراق كده، الحرقش على اليمين وعلى الشمال اهو. هات هنا. الصلاه على النبي. الصلاه على النبي يا باشا. شايف الحلاوه دي؟ الصلاه على النبي. بص كبسه كويس. ده ايه؟ ده مخلل. ليمون، نص ليمونه كده في الاخر، الماده الحافظه. هات هنا. الصلاه على النبي. اهو. شايف يا باشا الجمال ده؟ شايف الحلاوه دي؟ بص ده يا باشا انت تاكل منه بقى بعد 3 ايام. تفتح منه وتاكل منه بعد 3 ايام، بعد يومين. هو ما هيصلي على النبي. ده يفضل معاك شهر في الثلاجه زي ما هو كده محطوط بالدقه بتاعته، ما يتغيرش.
اهم حاجه تصلي بينا على النبي. بص شايف، بص شايف الجمال ده، بص الصلاه على النبي.